مين حبيبة ماما؟ اوقفي يا بنت. نعم، شو تريد مني؟ تعالي، قلت لك اوقفي. لا عين، ما اريد اوقف، انا حروح. تعالي. شلون اطيح معها؟ ابلعي ابلعي بالسلاح، ابلعي. بابا حطاني. يلا اعطيني بنت، انطيني اياها. ها ها، وقتي، خليني اخذ سيارتي. خذ بنتي، خذ بنتي، ما كنت تحاجيها. تعال يا الله، هسه شلون بنتي؟ لا يا ماما، بنتي راحت. يلا جيت انا اخطفك. لا، عفني عفني. يلا، ايش بيك؟ اكو واحد اخذ بنتي من عندي. هسه راح اروح لك لي. وانت ما تندم، حتى انا راح من عندي. اوه، هذا صديقي اللي باقي يبوق، انا راح اروح له هسه. اي صديقي يصير، هسه راح اقتله. تجيني بنت صغيرة هي قطية. والله مهم زين جيت. اكفو، خلنا اطلع السلاح اللي بيدي هذا. إيه، هذاك يا هذاك بعيد. خلنا وين الاسلحة؟ والله خلنا نشوف الجنطة. ايه، يلا، هسه راح، يلا ذاك هو، موت واخيرا. يلا يلا، وين بنتي؟ بنت هاي هي لقيتها هناك. زين جبتها. يلا خلينا نروح، يلا خلينا نروح لبنت حتى تفرح لين بنتها ضاعت. هي خلينا نجيبها او خلينا، خاف تطيح برا. خالة خالة، جبت بنتك. ها، جبت بنتي؟ ايه. ها، صدق جبت بنتي؟ ايه، هاي. شكرا شكرا. هات. يلا اعطيني اعطيني، شكرا. انت فرحانة؟ شكرا، رجعت لي بنتي، والله انا كلش فرحانة. قولي. يلا حبيبتي، شلونك؟ ما صار؟ خالة، تحتاجين شي؟ راح اروح. لا، كلش ما اريد، شكرا، زين انقذتني. يلا bye bye. هذا الولد اللي صار صديقنا. ها، بس ما ادري انا نسيت. صديقنا لازم قلت له تعاي جيب البنت، ليش قلت صديقي؟ لا لا، هاي بنتي، لا. تعاي. لا لا. تعاي. خليني اروح احسن لي قبل لا يجي ياخذ بنتي. تعاي. اخ اخ. شنو هذا؟ شنو هذا؟ طاح، يا الله، شو اسوي؟ خاف يتهمون انا طيحته، خل اروح احسن لي. خالة خالة، تعاي. ها، من انت؟ هذا انا طيحته. إيه، هم زين، خاف يذبونها براسي. بس انا راح ادخل السجن. okay، يلا، ليش تدخل السجن؟ لان قتلت واحد وسموني جريمة. جا منو قال لك توازن روحك؟ جا انا احب اساعد. لا، بس هسه انت اشرد، خاف يجونك الشرطة، بسرعة روح اشرد، روح. يلا راح اشرد. اوقف بمكانك. ها. انت ليش قتلت الرجل؟ لان يخطف البنات. شنو الدليل؟ انا قتلته بالسلاح وهسه عندي السلاح. طلعه. هذه. ذبه. هات. اعطيني اياه، يلا. هات، شطيت اياه. اذا هو خاطف، انت ليش قتلته؟ لاني يسرق لاني لقيت اطفال سارقهم، يخطفهم بيهم. ويا هو الطفل اللي سرقه؟ بنت عمي. بنت عمك؟ ايه. okay، تعالوا ويانا المخفر. يلا.